السلام عليكم بنيوات، السلام عليكم البنات، السلام عليكم الميمات الحنينات. مرحبا بكم بفيديو جديد، مرحبا بكم في قناه ابتسام ونسمه. اليوم خرجنا واحد الخريجه زوينه انا ونسا خوتي وماما وصاحبتها، وخرجنا لواحد جينا عند واحد المراه مسكينه رحبات بينا، وجينا عندها الكامبو. داكشي زوين بزاف، اجي تشوفوا. جينا نفوجو شويه، محتاجينها الصراحه، ومن بعد غادي نصوركم كاع الا درنا شي حاجه اخرى نصور لكم. جينا نوجدوا واحد الحاجه غادي نخليها لكم مفاجاه ان شاء الله يا ربي. نوجدوا شي حاجه ديال داكشي النشاط ان شاء الله. كما كتشوفوا هنا عندهم الصبار الويبيرا، بعد غادي ندي منه حيت محتاجاتو. كما كتشوفوا البنات راهم يلعبوا تما، ماما راه جالسه تما، مرت خويا، البنات الاخر راه داخله انس، ميسان، اخلاص. ما تشوفوا هنا داكشي زوين تبارك الله ما شاء الله. كما كتشوفوا هادشي زوين صراحه. شوفوا هادشي فكرنا في المغرب اختي، نشر د الحوايج كنشتاق وكنتوعجو شي حاجه هكا صراحه. هادشي زوين. شوفوا سبحان الله العظيم النفسيه ديالك كترتاح. وهنا عندهم الشوايه شفتوا داكشي عندها زوين والله. مسكينه رحبات بينا والله عرضت علينا محتاجين شي حاجه نفوجها. هكا هنا عندها الشوايه، نقدروا من بعد نشوف ما عرفناش شنو غادي ندير. اتيتا يلا معايا نشوف شنو كاين تما، باش يكون شي كلب ويزعط عليا. اي يمكن ما كاين والو. واخا تيتا اش وبقاو معايا الا كاين شي حاجه اخرى ان شاء الله. الا درنا اي حاجه نصورها لكم. وي طاحت النسمه. اديوس تيتا لا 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 لا. كما كتشوفوا البنات هنايا بدينا نقوا في الحنه باش نعمروا الكموسه ديال الحنه للعروسه. الله يكمل عليها يا ربي بخير وعلى خير، والله يفرحها يا ربي وكاع الجميع الله يفرحهم. كما تشوفوا شوفوا الجو شحال زوين. كما كتشوفوا هذا هو الشكل الاخير ديال الكموسات. انا بعدا عجبوني، انا اخترت لها قلت لها ديريها الذوق، وهي نتمنى ربي يعجبها والله يكمل عليها بخير يا ربي. كما كتشوفوا ناس مرا كتغوت، وهنا راه حنا كناكلوا الكركاع. وشوفوا الغديوه اللي وجدت لنا حفصه ربي يخليها الله يكبر بها، وشكرا من هنا حفصه ديالي الله يسهل عليك الله يفرحك اختي. واو غديوه زوينه. يلا البنات نشت الليمون اللي هي غادي نمشيو عند الليمون. كيبان لي انا والو. شتي هادشي ديال الزيتون مع كان عندهم هنايا الزيتون. شوفوا شنو كيقول واه مع كانوا هنايا عندهم الماكينه ديال الزيتون. نشوفوا الليمون. شتي تبارك الله شحال زوين هذا الجو والله. كيصحابني النعناع. ها هو الليمون يا ناس ما نعسات. اما نو ماشي الليمون المندرين يمكن هذا. هو قطعوا شي وحده نشوفوا واش حلوه هذه. شوفوا هذه بسم الله. شوفوا تبارك الله ما شاء الله. شتو عرفتي ناس ما تموت عليه كيعجبها المندرين ولكن نعسات. حتى تفيق ونجيبها لهنايا نعطيها. وشوفوا تبارك الله ما شاء الله. هذا الشجره ديال المزح. ما عرفت يمكن كيقولوا المزح ما عرفتش. شوفوا تبارك الله.
هذا ديال العصير، هذا ديال التقشير. شي زوين، طبيعة وما أحلى الطبيعة. ليمون يا الليمون. انا هذا كيصحاب لي نعناع، ولكن ماشي نعناع وماشي قزبر. ومن بعد البنات غادي نمشيو نقطعوا الخبيزه، قالت لك راه كاينه هنايا تبارك الله عندهم. بعد غادي نمشيو نقطعوا شويه د الخبيزه. شكون اللي كتعجبو الخبيزه؟ بعد كي نمشيو نقطعوا الخبيزه نوريكم، حيت قالت لك راه منا الخبيزه. انا ضقت حقي، ما عرفتش كتسمعوني مزيان ولا لا، حيت راني مروحه مع كنهضر، ما عرفت كي غتسمعوني. جي نشوف اش هنايا. شتي راه ماما وخالتي وافا راهم تما حتى هما جايين. هذه يمكن شجره ديال البنان. واه البنان، واحد الشجره في شكل شتها عاد ديالاش. هذه يمكن حتى هي الليمون. وهاد الشجره في شكل مع ديال هذه ما عرفت ديالاش، سبحان الله العظيم. كل شي فروته هذه في شكل. هذيك ليمونه، وعرفت هاد الشجره ما في شكل، سبحان الله العظيم. هذه دايره بحال البنان، ما عرفتش. ها هي الخبيزه البنات، ويمكن قالت لي هي لتحت حارتي لابوكا. غادي نمشي نشوف، بقاو معايا. شي يخرج لي شي واحد هنايا. ما عرفت واش هي هذه ولا راه لتحت. صراحه ماما فوجات، والله الحمد لله فوجات شويه، كانت محتاجه واحد الخريجه هكا. تبارك الله ما شاء الله، شحال كبير هذا الكامبو. شوفوا البنات تبارك الله، كاع لابوكا مشتته، تبارك الله ما شاء الله. كاين هادي واش غتكون قاصحه، حيت غير طاحت مع الريح كاينه. شوفوا تبارك الله. غادي نخليها في بلاصتها، حيت هادي مهما طايحه حتى جات الريح البارح واليوم كاينه الريح ضاعت ليهم بزاف. نعم شفتوا كاع لابوكا طايحه. وي شوف شحال صغيره هادي، سبحان الله العظيم. شو كي كتكون كي كتولي، سبحان الله وصافي الله. شتو خليت ماما وخالتي وافا لتحت وانا هربت. سبحان الله. انا بلي غادي نرجع. شتو راها ماما خالتي وافا بحال هذيك اللي طايحه، تقدر يمكن تخليها في شي بلاصه سخونه وكطيب، كترجع زعما هذيك. هادو كاع مساكين. مشاو. هذه هي النهايه ديال الفيديو. شوفوا الطبيله اللي وجدت لنا حفصه. شكرا بزاف، شكرا على التكبيره، الله يكبر بيك. وفرحنا ودوزنا نهار واعر زوين الصراحه. وشكرا البنات، ما ديروا لايك وسبسكرايب يعجبكم الفيديو ان شاء الله. ونخليكم هنا مع لاكارت فيزيت ديال حفصه. كدير الحلويات، انواع الحلويات كاملين، مملحات، داكشي زوين تبارك الله عندها. اللي بغى شي حاجه اللي من نواحي اسبانيا الريوش هنايا مرحبا بكم عند حفصه.